السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين وينعاد عليكم بالخير يا رب واليمن والبركات. تعالوا شوفوا الجمال والحلاوة والطعامة دي، يلا نعملها مع بعض. هنجيب شوربة، هنجيب كده حلة فيها المية ونحيقها، حطينا فلفل اسود وهنظبطها كده ونعمل حبة شوربة حلوين كده. وتعالي معايا واحدة واحدة نشوف كل الحركات الجميلة اللي اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد هيمشي معانا ازاي الفيديو الجميل ده. حطينا فصين توم، ورق لوري، فلفل وطماطم وجزرايه والبصلة، وهنعصر الليمونة الجميلة دي ونسيب الكلام الحلو ده يغلي مع بعضه كده بالصلاة على النبي. شوفي بقى وتعالي معايا بعد ما نسيب ده يغلي كده ونشوف الدنيا فيها ايه. يلا بقى نبتدي كده ايام رمضان الحلوة. كل سنة وانتم طيبين. ايام ايه رمضان ايه، وقفة عرفات الحلوة. كل سنة وانتم طيبين والايام الجميلة، ايام مفترجة الدعوات فيها مستجابة. حطينا هنا ملح، جنزبيل، فلفل اسود، ورق لوري فقط لا غير. تعالي نغسل بقى كوارعنا الحلوة دي. معانا رجل حلوة كده ننضفها ونمرشها مرشاية حلوة على بال ما شربتنا الجميلة تغلي. اهم حاجة تكحتيها كويس جدا عشان كل الحاجات دي تطلع. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هنغسلها جامد وتغسليها بالسكينة وهي هي أصلا ما شاء الله كان طعمها روعة، حاجة جميلة كده. بصي كده تنيتك تغسلي فيها لحد ما تبيض وتبقى زي القشطة كده. هي عندك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بصي جميلة. لايك وشير وفعل الجرس واشتركي في القناة، هتعجبك جدا الحركات اللي احنا عاملينها بالفيديو، وازاي عملنا الفتة بطريقة حلوة، وازاي عملنا تتبيلة حلوة للكوارع بعد كده، وازاي يمشي خطوة خطوة. ما شاء الله امشي معايا الفيديو واحدة واحدة علشان تعرفوا طريقة السوا، طريقة ازاي نعمل عيش، ازاي نعمل كده، ازاي نعمل الفتة، ازاي نعمل الرز بتاع الفتة. هنوصل مع بعض ان شاء الله لحاجة جميلة بإذن الله. شوفي غسلناها، غسليها كذا مرة كده، خليها بصي يعني ما شاء الله تبقى بيضة زي القشطة زي ما انت شايفة كده. نحط لها خل وليمون وخليها كده ايه زي العسل زي كده. ونقعيها شوية على بال ما شربتنا تغلي، وعلى طول نحطها في الشوربة. بصي بقى انا قفلت ونقعتها شوية. بصي ما شاء الله على طول بقت عاملة ازاي معانا، حاجة جميلة، حاجة لذيذة يعني. اللهم بارك زي القشطة ديكي شايفة قدام عينيكي. النقع ده بيديها بقى إيه بيخليها تستوي معاكي، بيخليها حلوة. اي شعر اي حاجة فيها الليمون والخل بصراحة بيحشها. بسم الله ما شاء الله كانت طالعة معانا جميلة جدا جدا جدا، حاجة كده لذيذة. الشوربة غليت اللهم بارك. بصي حاجة كده اللهم يعني ما شاء الله. سمي الله وتوكل على الله وحطي الحاجة كده بالراحة سلسة كده. لما عايزان تطلع معاكي على طول وتستوي بسرعة، خلي دايما مية جنبك في الكاتل بتغلي، دايما زودي لها شوربة بتغلي، تحط لها ووتر مغلي يعني ان شاء الله. بصي كده بعد ما خدت غلوة، بدأت تاخد غلوة اهي شايفة يعني خلاص هتبدأ تخش في السوا. نكمل. احنا بقى مع بعض ونعمل الصلصة الجميلة.
ورق لوري وبابريكا وملح وكمون وبهار وفلفل اسود، راس توم، ونص معلقة خل، نص يعني فنجان بتاع القهوة خل، وطماطم. وتعالي معانا نشوف هنعمل الجمال ده ازاي. نشفت البتاع او سخنت الحلة، هنحط معلقتين زيت نباتي عادي، زيت زيتون، زي ما انت بتحبي وزي ما بتستعملي. زيت التموين ما يكونش ليه ريحة وحشة، عشان الزيت او نوع السمنة هو اللي بيخلي الطعم معاكي جميل. هنحط معلقة زبدة الاول، ننزل بالزيت عشان الزبدة ما تتحرقش. وبعدين كده اللهم بارك يا رب، اللهم بارك، ننزل بالثوم. بسم الله ما شاء الله، الريحة روعة، يعني حاجة جميلة كده، حاجة جميلة. اي العشرة من اوائل ذو الحجة دول حاجة حلوة يعني، فكل حاجة فيها بتبقى حلوة ما شاء الله. الضعف فيها بيبقى حلو. ودايما اذكر الله بقلبك يعمر بالايمان والخير والمحبة لبعض. بصي كده، هندي للتومة لون حلو كده. وننزل بمعلقة الخل اللي انا قلتلك عليها. الخل هنا بيديها ريحة حلوة وطعم جميل جدا مع البهارات الحلوة اللي احنا عاملينها دي. نقلبها ببعضها كده تاخد تحميرة حلوة. بص كده ما شاء الله ما شاء الله. هنحمرها بقى التحميرة الحلوة. بصي، اوعي تسيبيها ان هي تتلسع منك او تغمق اكتر، علشان اللهم بارك يا رب ما تقلبش معاكي بطعم وحش. ننزل بالصلصة الجميلة كده، الطماطم. عندك صلصة جاهزة هتبقى حلوة جدا، تنزل على البهارات على طول. ما عندكيش، احنا بصي صلصتنا اللهم بارك لما خدت غلوة بقى لونها وجمالها وطعمها وريحتها حاجة بسم الله ما شاء الله. بصي قوامها عامل ازاي، يعني حاجة كده لذيذة. شايفة انتي ما شاء الله اللهم بارك. غلوة واحدة بس، ما تبقيش تكتري مية في الخلاط وانت بتضربيها، تطلع معاكي مظبوطة. وهنبتدي كده بقى ونشوف ازاي هنعمل حبة رز حلوين كده. برضو الحلة نشفت ما شاء الله. هنحط فيها زيت وزبدة بإذن الله تعالى. وتنزلي كده بمعلقة الزبدة، تحاولي دايما انك انت ما تحرقيش الزبدة عشان ما تغيرش معاكي طعم الاكل. لو عندك سمنة ما تقلقيش من السمنة، السمنة دايما يعني حملة النار شوية عن الزبدة، تستحمل شوية عن الزبدة. وتنزلي بالرز وتديه تقليبة او تشويحة او يعني ايه تحميصة كده في الزيت، حسب ما انتي بتقولي الاسم عندك في المكان اللي انتوا فيه. فهنديله تقليبة كويسة كده في السمنة في الزبدة والزيت كده، بحيث ان يبقى معاكي مفلفل. التحميصة اللي بنديها له دي يطلع معاكي بقى اللهم بارك مفلفل. واحدة واحدة. ليه بحط الرز واحدة واحدة؟ عشان الحق الزبدة قبل ما تغمق. ان هي مجرد تسيب على النار على طول بتحول لونها، بيبقى طعمها وحش. خلي بقى الرز كده يتفلفل كده معاكي ويتقلب بقى في الزبدة كده. بصي حاجة لذيذة. مش شرط تعملي نص كيلو رز ولا كيلو رز، انت حسب العدد الافراد اللي عندك. انا بوريك الفكرة. هنحط ماجي وملح. واحدة ماجي بتخلي طعم الرز حلو جدا. ورق لوري، معلقة كمون. قلب يا معلم. بس كده بعد التقليب ما شاء الله اعمليها بالشوربة بقى.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بس بقى الغليان والبقابيق بقى والريحة، الله على الريحة وجمالها. بص جمال الشوربة عاملة ازاي، بسم الله ما شاء الله. وطبعا طبعا ايديكم احسن ونفسكم احسن ان شاء الله، الحاجة تطلع من ايديكي احسن باذن الله تعالى. عقدنا الرز اهو، اهم حاجة خليه نص سنتي عقد الرز، دايما بقولك خليها اللي هي عقلة صباع دي، مية اعلى من الرز يطلع معاكي مظبوط. وفي نوع رز ما بيشربش المية، لازم تبقي عارفة نوع الرز اللي انت بتستخدميه بيشرب مية ولا لا، عشان ما تعجنوش خسارة، حاجة بقت يعني لها تمن دلوقتي. انا عندي ما بيحبذوش الفتة قوي، بس انا بوريك الفكرة. فهنا قطعت رغيفين عيش البلد العادي بتاعنا ده، وهديله تحميصة بالسمنة او بالزبدة، انا هنا حاطه زبدة، وعلشان ما تتحرقش بديله معلقة زيت صغننة. تعالي بقى شوفي التتبيلة الحلوة دي عملناها. بصي طلع معانا الاكل بالجمال والحلاوة والطعامة واللذاذة دي. لايك وشير وتفعلي الجرس وتشتركي في القناة عشان توصلك التتبيلة الروعة دي. حطينا بقى ايه، اللهم صل على كامل النور، طماطم وفلفل اسود وتوم وكمون، طلع معانا بالجمال ده. لايك وشير وفعل الجرس واشتركي في القناة.